دلوقتي كلتي. ايوه كده، اقعدي بقى اكلي بصوا احلى حاجه فيها ان هي اول ما تاكل تجري عشان تاكل ابنها. واخدين بالكم؟ هي كانت قاعده في البلكونه لسه مدخلاها دلوقتي عشان برضو الواد ما ياخدش برد يعني. هتقولي بقى بينام على البلاط كده، بس هنا يعني الجو اهدى من بره برضو. بقينا نحس بالليل كده بلسعه شويه في البلكونه، خصوصا على الاطفال الصغيره اللي زي ده المفروض يبقى متداري خالص ونايم في حته بعيده كده لوحده، بس هي بقى سايباه في وسطينا يعني. انا ساعتها اقوم الاقيها، يعني انا بحطها في مكان ابص الاقيها جابته باسنانها كده وحطيته عندي على المخده. عشان في ناس بتقول انت لو مسكتي القطه تاني مش هتقدر تمسكه ولا تشمه، علشان بقى يعني بقى مطرح بني ادمين وكده. اقول لك لا، غلط خالص. كارلا احنا يعني دي مولوده عندنا، القط اللي متربي في البيت ومولود عندك في البيت اخلاقه بتبقى غير خالص، يعني بنمسكه عادي. ده هي اللي بتجيبوه لحد عندي والله، يعني ببقى نايمه بص ايه حطيته فوق راسي على المخده، زي ما تكون بتقولي خدي بقى انت ايه خلي بالك، يعني انا اكلته وعملت اللي عليا، عشان هي عارفه ان انا مقسمها فيه. ما هو ابني برضه، يعني هو زي ما ابنها ابني برضه يعني، انا اللي بربي بقى، يعني هي اللي ترضع وانا اللي اربي. صح يا كرة قلبي؟ ايوه كده حبيبتي، شاطره، برافو عليكي. بس يعني بقى بتديله بقين وتقوم، يعني ما بيلحقش قوي، فاهمني؟ شاطره شاطره يا روح. اه لازم اسايسها كده وماين معاها عشان ربنا يهديها. اقعدي بقى يا كرة بقى، عيب اقعدي. مع اني عارفه ان عنف، بصوا بالعنف ما ترضاش ابدا. بص بتعمل ازاي. خلاص بص بتوهمني انها تقعد. ماشي يا حبيبتي ماما، يا اختي كاميلا، يا اختي الله كرلة قلبي القمر. بس بقى يا كرلة حبي يا خراشي يا خراشي، سكر عشان خاطر بس رضعي حبتين. هو شبعان عارفه. مش تعالى يا توتي. مش عارفه ليه البيبيهات بتتولد عينيها، بصوا يعني بتبقى عنده عين وعين كده بالمنظر ده. الواد شحبر برضو كان كده، بس كانت عينه الاتنين صراحه. يا حبيبي والنبي جعان حبه، بس بصوا جعان ازاي. نسي والله نسي. معلش معلش معلش، ماما هتجيلك دلوقتي بيضة. فبيبقى عندهم عين وعين مش عارفه ليه. فبيقولوا لي حطي له قطره، قلت لهم لا لسه، ده لسه ما تمش 15 يوم على بعض. يعني القطره انا خايفه احطها لانه النادي لما يتم شهر على الاقل، لان ما اعرفش اذا كانت كويسه ليهم ولا لا. بس يعني من سن شهر حتى انا حطيت له شحيبر، لكن ده انا بكتفي ان انا بعملها له مثلا بالميه كده، بحته قطنه كده بالميه او بالودانه، يعني بسيط كده وامسحها كل يوم لحد ما افتحها. وربنا يستر. انا ما انكرش ان فيها بلاوي بصراحه، حتى لما نيجي نفتحها بتطلع قرف كتير صراحه. بس هعمل ايه؟ ما اقدرش احط له قطرات دلوقتي لانه لسه بصوا بيبي، يعني لا حول له ولا قوه. ما اقدرش العب في عينه دلوقتي. انا يا عم سايبك الاكل على النار، الرز شكله هيشيط مني. يلا يا جماعه اشوفكم على خير بقى في الفيديو الجاي. هروح اجيب لك امك. ماشي، يلا يا حبايبي، سلام.